السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي ندويو على الديفيرسمون. دونك اشنا هو الديفيرسمون؟ هو واحد الفينومين ديال لانستابيليتي دي ستركتور لي سوميز ا ان مومون فليشيسون. بحال في هاد لو كا هذا، هنا عندنا واحد لابوتر لي اونكاستري من واحد الجهه وليبر من واحد الجهه. هنا كل ما كنزيدو واحد لا شارج كنلاحظوا بلي هاد لابوتر كتهبط وكدير واحد ترانسلاسيون اوريزونتال ومن بعد واحد الغوطاسيون اللي كنسميوه حتى فلومبومون لاتيرال. دونك باش نفهموها احسن، هنا هادي لا بودر ديالنا كدير واحد ديبلاسمون فيرتيكال في، من بعد واحد ترانسلاسيون اوريزونتال، من بعد اون روتاسيون autour du centre de sixième. في le calcul خصنا le moment fléchissant doit être inférieur au moment ultime de déversion اللي دوينا عليه ديك المره. ودابا غادي نشوفو كيفاش نكالكوليو هادشي. هنا كنا شفنا كسي ال تي وبيتا اوميغا. دونك هنا قلنا لو مومون فليشيسون خصو يكون صغر ولا يساوي كسي ال تي بيتا اوميغا. بيتا اوميغا هي واحد بور لي سيكسيون دو كلاس واحد ولا جوج. بور لي سيكسيون دو كلاس 3 هي اوميغا الاستيك على اوميغا بلاسيك. اوميغا الاستيك و بلاسيك وهما دي موديل دو ريزيستانس. وبالنسبة لي سيكسيون دو كلاس 4 بيتا اوميغا ايغال اوميغا افيكاس على اوميغا بلاسيك. هاد كسي ال تي هو الكويفيسيون دو ريدكسيون بور لو ديفيرسمون. بحال لي كال الاخرين غير هنا il dépend الفي ال تي و لامدا بار ال تي. في ال تي تي en fonction de alpha lt. alpha lt pour les profils laminés égale à 0,21 et pour les sections soudées égale à 0,49. هنا غادي نشوفو كيفاش غادي نحسبو هاد لامدا بار ال تي. دونك هنا لامدا بار ال تي égale à اوميغا بي ال. هاد اوميغا بلاسيك كنجبدوها غير من لو طابلو اللي كنا شفنا اللي غنخليه في لا ديسكريبسيون. بيتا اوميغا عرفنا شحال كتساوي اف ايغريك على لو مومون كريتيك. هاد لو مومون كريتيك ديال ديفيرسمون كنحسبوه بهاد ليكواسيون. pour une poutre à section transversale constante هذا هو لو مومون كريتيك. هنا كنشوفو بزاف ديال لي زانكونو جداد بحال سي 1 بحال كا بحال اي اوميغا بحال اي تي بحال سي 2 سي 3 زد جي زد جي. Et pour une poutre à section transversale constante et doublement symétrique, M critique égale à l'équation هذه. إلا خرجت لينا هاد لامدا بار ال تي صغار من 0.4 دونك لا سيكسيون est non sensible au déversement. إلا عندنا واحد لا بوتر لي لا سوميل كومبريمي ديالها est maintenue latéralement راه ما عندناش ديفيرسمون. وفي لو كا ديال ان بروفيل كرو سيركولار و ان بروفيل كرو كاري. دونك هنا غادي نشوفو في التمرين كيفاش نحسبو هاد لامدا بار ال تي. هنا عندنا واحد بروفيل اش او بي 300، لا هوتور اي لا باز 300، وهنا لي دوني الاخرين. عندنا هنا جي. جي سو لو موديل دو سيزيمون اللي كنا شفناها في لار دي ام. غنخليكم لو كور ديال سيزيمون في الديسكريبسيون. اول حاجه غادي نبداو بها هي الكلاسيفيكاسيون ديال لي سيكسيون. غادي نبداو بلام. غادي نشوفو ديت على تي اوميغا فوا ايبسيلون. ايبسيلون كما شفنا هي الراسين ديال 235 على اف ايغريك. اف ايغريك عندنا في هاد لو كا 275 دونك ايبسيلون عندنا هي 0.92. دي هي هادي هاد لابارتي هادي هي اش لا هوتور كامله هي 300 ناقص جوج في ار هاد لو غيو هذا اللي كيبان هنا بالكحل ناقص جوج تي اف. تي اف هي هادي. دونك خرجت لنا 20.55. دونك لا كلاس الاولى. بالنسبه لا سوميل
غنشوفو سي على تي اف فوا إبسيلون. سي إيكالا بي على جوج، لا باز على جوج، إبسيلون هي اللي شفنا غادي تخرج لنا إيكالا 8.85، دونك صغار من 10. دونك لا كلاس واحد لامدا بار ال تي إيكالا أوميغا بي ال إيغريك اللي عندنا حنا في لا كلاس واحد. دونك بيتا أوميغا إيكالا واحد اف إيغريك على لو مومون كريتيك. دابا غادي نحسبو لو مومون كريتيك ديالنا، غادي نحسبو ببارتي ببارتي، هادي تبع هادي اي لي زوطر. دونك عندنا سي ان بي او كاري او اي زد على كا ال كاري. سي ان و سي دو و سي 3 هما دي فاكتور كي ديبوند لي كونديسيون دو شارج اي لونكاستروم اللي كنقدروا نجبدوها من لي طابل على حساب لو كوفيسيون كا اوميغا اي كا. كا اوميغا اي كا sont des facteurs de longueur effective. هنا pour les poutres non maintenues latéralement KZ هنا عندهم هي K égale K oméga égale واحد. هنا في هاد لو كا واحد K oméga 0.7 ولا 0.5. هنا KZ égale K oméga 0.7 و 0.5. حنا في لو كا ديالنا عندنا poutre bisymétrique. دونك هنا KZ فاش ما كيكونش لونكاسترومون إيكالا واحد، و كا أوميغا فاش ما كيكونش ميزور ديال لونتيغوشيسمون إيكالا واحد. كا إيكالا واحد، دونك سي ان إيكالا 1.132 و سي دو إيكالا 0.459. دونك سي ان، دونك هنا عندنا سي ان فوا بي كاري فوا او الموديل دو يونغ. IZ هو المومون d'inertie de flexion suivant l'axe faible IZ Z على K L كاري. L هي 200 و K هي واحد. عندنا K على K أوميغا هي واحد. I أوميغا هي الفاكتور دو كوشيسمون إيكالا IZ H موان TF على جوج أو كاري اللي عاطينو لينا. عندنا هنا ك فوا ال او كاري. ك ال عندنا جي هو الموديل دو سيزيمون اللي عطاو لينا، اي تي سي لو مومون دينيرسي دو تورسيون. دونك هنا هاد لي دوني كاملين عندنا. سي دو فوا زد جي، عندنا زد جي هي لا ديستانس دو بوين دابليكاسيون دو لا شارج اي لو سونتر دو غرافيتي. إلا كانت زد جي صغر من زيرو دونك لا شارج سيلوان دو سونتر دو غرافيتي. في لو كا فاش زد جي إيكالا زيرو راه لا شارج عندنا في لو سونتر دو غرافيتي، وحنا في هاد لو كا هذا عندنا لا شارج هنايا. دونك زد جي إيكالا لا هوتور على جوج إيكالا 150 إيكالا 300 على جوج إيكالا 150 هنا. دونك هاد لي دوني كاملين حسبناهم، ام كريتيك تخرج لينا 4919.44. وهنا خصنا نردو البال لي زونيتي. لامدا بار ال تي هنا لي دوني دابا كاملين ولاو عندنا غتخرج لينا 0.323 هي صغر من 0.4. دونك ما عندناش ريسك دو ديفيرسيون. الا كان عندنا لامدا بار ال تي كبر من 0.4 خاصنا نخرجو كسي ال تي. كسي ال تي كما قلنا اون فونكسيون ديال في ال تي. في ال تي دابا نقدروا نحسبوها حيت عندنا لامدا بار ال تي. الفا ال تي قلنا بور لي سيكسيون سوديك إيكالا 0.49 et pour les profils laminés إيكالا 0.21. وبيان نشوفوها ديريكت من لو طابلو اللي كنا شفنا في الفيديو اللي قبل. دونك هنايا الا ما عندناش ايفور ترونشون لو مومون فليشيسون دون شاك سيكسيون ترانسفيرسال خصو يكون صغر من لو مومون ريزيستون. هاد لو مومون ريزيستون بالنسبه لي سيكسيون دو كلاس 1 و 2 égale à le moment classique égale à oméga PL fois FY à la gamma M0.
pour les sections de classe 3 égale le moment élastique, et pour les sections de classe 4 MR égale oméga efficace FY على gamma M1. هذا هو le moment résistant au voilement. الفوالمون هو اللي غادي نشوفو في الفيديو الجاي. دونك هنا شفنا فليكسيون سامبل، عندنا لو مومون فليكسيون خصو يكون صغر من لو مومون ريزيستون. الا كانت لامدا ال تي كبر من 0.4 دونك عندنا ريسك دو ديفيرسمون كسي ال تي اللي خصنا نحسبو، و بيتا اوميغا اللي عندنا كسي ال تي في لو كان ما عندناش ديفيرسمون راه كسي ال تي ايكالا واحد. بيتا اوميغا بالنسبة سيكسيون دو كلاس واحد و جوج ايكالا واحد، بالنسبة للكلاس الاخرين هم هي هادي. و المومون ريزيستون اللي شفنا دابا في كل وحدة. في لو كا عندنا فليكسيون ديفيي سول ان ايكالا زيرو ولا كومبوزي، هادي اللي غادي نشوفوها من بعد باش غادي نبداو الديمونسيونمون. الا عندنا لامدا بار كما شفنا هنا كبر من 0.4 راه كاين ديفيرسيومون، سينون راه لا. الا ان ايكالا زيرو عندنا الفا و بيتا، الفا ايكالا جوج و بيتا ايكالا واحد. بور لي كلاس واحد اي جوج هنايا الفا ايكالا جوج اي بيتا ايكالا واحد.